السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا مجددا في هذا الدرس. سوف نرى من خلاله بعض تقنيات استعمال لا فونكسيون سي. هذه العلاقة التي تعتبر من بين أهم العلاقات في الإكسل. للتعرف على طريقة استعمالها ابقوا معنا إلى نهاية هذا. ناخذ على سبيل المثال هذا الجدول نتاع لا ليست دي فونت دأكتوبر. ناخذ مثلا هنا لي كود تي في كاين عندنا 2 وكاين 1. ناخذ مثلا الا كان عندنا لو كود تي في 2 خاصنا نافيشيو هنا 20%، ولا كان عندنا لو كود تي في 1 خاص يكون عندنا 5%. غنحاولوا الان استعمال هاد لا فونكسيون سي لاستخراج هاد المعلومات. نمحيو اولا نديرو هنا ايكال سي ونفتحو القوس سي. هاد لا فالور اللي كاينه في سي 4 كتساوي 1 بوان فيرغول غنافيشيو 5%. عاوتاني نشدو البوان فيرغول نشدو الكيمي بوان فيرغول سي. هاد لا ريفيرونس سي 4 كتساوي 2 بوان فيرغول غندير 20%. ونسد الكيمي نديرو بوان فيرغول سي ليغال ني ا 1 ني ا 2. في هاد الحالة غنديرو 0%. ونسدو الكيمي ونسدو القوس الأول ونسدو القوس الثاني ونديرو اوكي. لاحظنا هنا عطاتنا 20%. إلا غيرنا هاد المعلومة ا 1 اوتوماتيكمون غيعطيني 5%، ولا غيرتها 2 اوتوماتيكمون غيعطيني لا فالور 20%. إلا عطيتو واحد لا فالور كيلكونك اللي ما كتنتمي لا لواحد لا 2 مثلا 7 غيعطيني 0. إذا هنا واحد إلا كليسيت أو نكليكي دو فوا هو عطاني جميع لي ريفيرونس على حساب لي كريتير اللي هي افيشي في لو كود تي في. في حالات مثلا يكون عندنا دو كونديسيون فقط 1 و 2، في هذه الحالة غنستعملو هاد لا فونكسيون اللي غتكون ابريفيي سي. نفتحو القوس نكليكيو على لو كود تي في. وكالا كان عندنا الواني بعيد يمكن لي نكليكي نكتب هنا لا ريفيرونس ديالو سي 4. اذا سي 4 ايكال ا 1 بوان فيرغول غنفتح لي بتي كيمي ونديرو 5%. سد الكيمي بوان فيرغول نفتح الكيمي وندير 20%. يعني بلا ما نديرلو سي انوفو. يعني هنا كنعنيو الا كان واحد غيافيشي لي 5%، الا ما كانش واحد تلقائيا الاكسل غياخدو اوتوماتيكمون بلا كيساوي 2 ويعطينا لو ريزولتا اون طونكو 20%. نابوي على اونطري غيعطيني لا فالور. هنا نجليسي عاوتاني. هنا شنو هو الفرق اللي غنحصلو عليه؟ وكالا دات هنا 2 اوتوماتيكمون يعطيني 20. الا درتلو 1 غتبقى كتبت مثلا هنا 1 غتعطينا 5%. ولا كتبت لو ريفيرونس ابار لي دو فالور 1 و 2، في هاد الحالة هذا غيعطيني 0% ولوطر غيبقى ستابيليزي على لا ديرنيير فالور. هذا هو لا ديفيرونس اونتر لي دو. اما الان ننتقلوا للجدول الثاني. هنا عندنا لي نون كليون. لا بغينا نديرو على لين هنا سابقين شفنا هاد نديرو الت اونطري او على لين. هنا عندنا لي نون كليون لي مونطون دو كوموند، عندنا لي سكومب اي لو مونطون اسكومب. نفترض ان هنا لي مونطون اسكومب ناخدو لافيشاج نتاع لا فالور وي. وكالا كان عندنا لو مونطون اسكومب ديباس لا فالور 1000. اذا غنديرو ايكال سي هاد لا فالور سي ديباس. غنكليكي على شيفت ونكليكي على واحد لا توش فيها سوبيريور انفيريور جوست ا كوتي غتكون عندنا في لو كوتي دغوات. اذا هنا سي 15 اكبر من 10000 بوان فيرغول غادي نافيشيو وي بوان فيرغول. وكا الا ما كانتش اكبر من 10000 غنافيشي نو. اذا في هذه الحالة غيحتمل دو كونديسيون فقط، سواء اكبر او اصغر. نفيرمي لا كولاد وندير اونطري
هنا نجلسي او نكليكي اوتوماتيكمون دو فوا. هو عطاني جميع لي فالور كما كتلاحظوا. هاد لا فالور il dépasse 10000 عطاني وي، وهاد لا فالور الميم حتى هي il dépasse 10000 عطاني وي. هاد لي دو فالور. ننتقلوا الان لا كولون سيفونت، وفي هاد الكولون غنديروا لي كالكول تاع المونطون اسكومب sachant que le dernier s'élève à 2%. نفترضوا هنا ناخذوا لي مونطون s'il dépasse 10000 في هاد الحاله غنضربوه في 2%. s'il ne le dépasse pas وهنا لا فالور افيشي نو، ما غنديروا حتى اوبيراسيون، يعني غيبقى نفس لا فالور هنا، ما غتافيشي حتى حاجه هنا. وكالا كان كي ديباسي لا فالور 10000 في هاد الحاله غناخذوا هاد لا فالور نضربوها في 2% ونعتبروها ماتنون هنا مثلا كمونطون د ريدكسيون. اذا غنديروا ايغال سي ونبوينتيو على هنا الريفيرونس نتاع المونطون د كوموند ونديرو سي لا فالور سي 15 supérieur à 10000 point virgule. شنو غنديرو كوم اوبيراسيون؟ غنضربو سي 15 نكليكي عليها عاوتاني نوفو سي 15 fois 2% point virgule. sinon ما غنافيشي والو. اذا غندير لي كيمي فيد ونسد لا كولاد وندير اونطري. لاحظتوا ما تافيشات حتى حاجه هنا. نكليسي او نكليكي دو فوا، ها هو عطاني اوتوماتيكمون هنا 240 و 210. هاد لا فالور هي اكزاكتومون 12000 مضروبه في 2%، وهنا 10500 مضروبه في 2%. اما بالنسبه لي زوطخ فالور دونك لي سون انفيريور ا 10000 يعني ما كان عندنا حتى اوبيراسيون ا افيكتيي. نقدروا نقوموا بنفس العمليه بطريقه اخرى. هنا نديرو ايغال سي. في العمليه اللي فاتت تريتينا هنا لي مونطون د كوموند، في هذه الحاله غنطيطيو لي زيسكومب، يعني الا كان سوبيريور ولا انفيريور اوتوماتيكمون غيعطينا وي ولا نو على حساب لي كونديسيون افيشي في هاد الكولون تاع المونطون د كوموند. اذا غنديرو سي ونبوينتيو على هنا دي 15، نديرو سي دي 15 ايغال لا فالور وي. هنا اتونسيون هاد لا فالور خاصها تكون اونتر غيمي سي ليغال ا وي. شنو هي لوبيراسيون افيكتيي؟ غنكليكي على سي 15 غنضربوها فوا 2%. point virgule. sinon غنافيشي لو فيد ونسد لا كولاد وندير اونطري. نكليكي هنا دو فوا اذا عطاني لي ميم ريزولطا. الى هنا ينتهي درس هذا اليوم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا. في الدرس القادم سنتطرق ان شاء الله الى دراسة بعض تقنيات الجداول المحورية لتابلو كروزي ديناميك. دمتم في امان الله والى اللقاء.